حب بعقلك قبل ما تحب بقلبك، يعني قلبك عقلك قبل قلبك. كيف يعني exactly؟ لأنه الحب بالعقل يعني بتكوني أنت you focus، يعني ما بتضيعي. بالقلب you blind، يعني totally blind. هيدي هي. So حب بعقلك مش بقلبك.